محتاج الناس اللي بتتفرج عليا فعلا تبدأ تقول ما شاء الله، لأن أنا رابع عربية دي تبوظ لي في مدة 4 أيام فعلا، في مدة العيد بس. ففي حاجة مش طبيعية. بالله عليك قولوا ما شاء الله. نجرب تاني، بسم الله. عايزة تشتغل بس مش راضية تشتغل، شاكك في الفيو بومب. الحمد لله شغلتها، هوريكم ايه المشكلة كانت عشان تبقوا برضو عارفين يعني. المشكلة جت منين؟ زي ما احنا برضو اما بنبص على اشعة المريض بندور على ايه الحاجة اللي مش طبيعية، what stands out. انا ببص هنا لقيت السلك ده، see this wire، السلك ده كان هنا، وده شكله متوصل كان عن طريق صاحب العربية القديمة، عن طريق سلك السماعات كمان كان حاطه. لما شلته اشتغلت. You wanna help me hold it near the exhaust? We can give him a little sound, a little surround sound. Finally got it figured out, son. I fixed it. Well, what's the problem? It's that wire I just showed you.